الفعل ده بقى ممكن اسميه اهم فعل، الفعل المنقذ في اللغه الانجليزيه. الفعل ده طبعا هو الترجمه الحرفيه بتاعته، لو انت مثلا دخلت على جوجل وكتبت الترجمه بتاعت جيت، هتلاقي جيت ده بمعنى حصل، الواحد يحصل على حاجه. طيب عايزك بقى تكون مرن مع جيت. ازاي؟ انا احصل على حاجه، هحط ايه؟ هحط جيت. اوكي. طب عايز اقول ان انا فهمتك، جرت، فهمت اللي انت بتقوله، حط جرت. اوكي. عاوز اقول ان انا ازاي هروح هناك، برضه احط get there. get there برضه هتبقى معناها ان انا رحت هناك. طيب عايز اقول انت جيبها لي، get to me. اوكي get to me. اوكي. ف get الفعل اللي لما تعطل وتنسى افعال معينه حطه اللي قدامك هيفهم.